أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات السادة والإخوان الحضور، يحلو لي أن أقف بين أيديكم هذه الأنسجة لأتحدث إليكم عن أهمية اللغة العربية وما أضفى الله تعالى عليها من عناية وقداسة، حيث اختارها لتكون أداة لدعوته ووسيلة للتعبير عن كلامه وكلام رسوله، فنزل سبحانه بها القرآن الكريم على قلب النبي الأمين وجعلها لغة الإسلام والمسلمين الأولين، وبقي دينه القويم الحق مؤجدا لها رافعا مكانتها إلى أعلى الذرى، وبقيت هي وسيلة وحيدة من وسائل العبادة والتشريع وسبيلا يفضي إلى العلم بالدين، فالصلاة مثلا والعماد الدين وعموده لا تتم إلا بالقرآن ولا تصح إلا إذا تليت سورها بالعربية كما أنزلت من الله تعالى، فازدادت العناية وعظمت الرعاية بهذا التكريم الرباني الجليل، ولولاه لكانت العربية كواحدة من مئات اللغات المنتشرة في مشارق الأرض ومغاربها، بل لولا القرآن لأصبحت نسيا منسجا منذ أمد بعيد. وإنه بلا شك شرف عظيم للعربية، حيث إنها لغة القرآن والسنة ولغة الإسلام والمسلمين، ومن ثم حرص عليها سلفنا الأقدمون حرصا بالغا لم تعهده لغة غيرها في روايتها وترتيب قواعدها واستقصاء أصولها وإحصاء مفرداتها واستيعاب الشواهد عليها وضبط كلماتها وموازينها وتأدية الفصحى إلينا في سياج منيع من الصون والعناية. فهذه اللغة أيها السادة الأكارم ما بقيت وما نضجت وما استمرت إلا كحسنة من حسنات الإسلام، ولقد خلع عليها الإسلام من إعجازه ونفح عليها القرآن من نفحاته، فإذا كان الإسلام خاتم الأديان فإن الكتاب الكريم هو الكتاب المعجز الذي قد خلع على هذه اللغة بركة من بركاته ونفحة من قدس هذا الدين، فهو يتلى بكرة وعشية، فبعض الناس يفهمون وبعضهم لا يفهمون، ولكن يطرب له كل مسلم على السواء إنها بلا شك نفحة الإعجاز وإنها لنفحة السماء، وسوف تبقى هذه اللغة حجة نابضة ما دام القرآن باقيا. تكفل الله تعالى بحفظ القرآن وحفظها، حيث جعلها محتوية على نص مقدس خالد مصون برمته ومن أيدي العابثين قائلا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وختاما أشكر جميع الإخوة المشاركين على حسن استماعهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.